بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أسأل الله بمنه وكرمه أن يكتب لنا ولكم السعادة في الدنيا والآخرة. رجل من أصحاب الثراء، مليونير، قد مشى ومعه سائق وسيارة فارهة، فمر بجانب حديقة وكان في هناك بعض العمال من الشباب، وكانوا يتناولون طعام الإفطار، فمر هذا التاجر بسيارته الفارهة، فلما رأوه قال أحدهم بصوت مرتفع، قال: يا أخي انظروا، شوف الناس اللي عايشة، شوف الحياة. لما سمعها قال للسائق: ارجع. نزل عنده فجلس معهم وقال: يا أولادي، من هو الذي تكلم قبل قليل؟ قال أحدهم: أنا. قال: طيب أسألك سؤال، هل عندك أولاد؟ قال: عندي 4 بنين وبنات. قال: طيب كيف صحتك؟ قال: تمام، ما أشتكي من شيء. قال: طيب اسمع، أريد منك أن تعطيني صحتك وتعطيني أولادك ونتبادل، أنا أعطيك صحتي وتعطيني صحتك وتعطيني أولادك، ولك علي أن جميع ثروتي التي تعد بكذا كذا من الملايين أعطيكها، وأولها هذه السيارة التي أعجبتك. فكر هذا الرجل وأردف التاجر وقال: شوف، أنا من صغري، من يوم تزوجت في شبابي، وأنا غريزتي وفطرتي ورجولتي تتمنى أن تشبع هذه الغريزة بأن أسمع من طفل من صلبي يقول لي يا بابا، ولكنني عقيم. وأما صحتي فأنا زارع كبد، وأنام وأستيقظ وأنا لا أعلم متى تتعطل، يمكن تتعطل فجأة وأموت. أنا عندي فشل كلوي، أنا عندي ضغط مرتفع، أنا عندي سكر مرتفع، عندي وأخذ يعدد له. فما رأيك؟ فالرجل فكر فقال له: لا والله ما أبغى، أنا أولادي بالدنيا وصحتي بالدنيا. قال: فإذن احمد الله على ما أنت عليه. يا أخواني، أنا أردت القصة هذه واقعية، لكنني أريد أن أدلف إلى شيء. نحن مسلمون من فضل الله علينا، وهذا الدين العظيم أعطانا مقومات السعادة والراحة والانشراح. والدليل، انظروا إلى بعض المقاطع. الناس الآن الذين يسلمون وكانوا غير مسلمين يجدون سعادة هائلة نحن لا نجدها. ليش؟ لأنهم كانوا يعيشون في الظلمات، كانوا يعيشون في الحيرة، في الشك، في الريب. ولما رأوا السعادة الحقيقية وذاقوها علموا أي تحول، ونحن ما نشعر بهذا. ثم أن السعادة في الإسلام لها مقومات، وأنا أذكر من المقومات أهمها، أذكر 2 لم نحققها. فأكثر الناس الآن رغم ما عندهم ما عندنا جميعا من الرفاهية، رغم ما عندنا من الخير، ما عندنا من الأمن، ما عندنا من السكينة، ما عندنا من المتاع والأثاث والبيوت والسيارات الفارهة، إلا إننا يعني كما يقال، تجي على بعض الناس: كيف أصبحت؟ قال: طفشان. كيف مسيت؟ قال: طفشان. اللي عنده أولاد طفشان، واللي عزابي وما عنده أولاد وما عنده زوجة أيضا طفشان. ليش؟ السبب الأول أننا لم نعرف الرزق الحقيقي. والدليل، لو أننا الآن أخذنا استبيان على شريحة كبيرة من المسلمين وقلنا ما هو الرزق، على طول نحصر الرزق في إيش؟ في المال فقط، في المال. وتعلمون أن أكثر
من يؤتى مالا هو الذي يعذب في النار، ما أقول كلهم، أكثرهم. والدليل يقول الله تعالى في سورة التوبة: فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. اعلم أن أي إنسان في الدنيا مهما بلغ من الثراء وأنت تغبطه على ما عنده، والله لهو يغبطك على ما عندك. والله يا أخواني تجار الآن وعند الثراء، ونحن لما لم نعرف حقيقة الرزق قلوبنا تتقطع وتذهب حسرات، رغم ما يلحق عياذا بالله من الغل والحقد والحسد والضغينة على هؤلاء. لكن والله يا إخواني أنه يحسدك ويغبطك على إيش؟ على راحتك النفسية، ويغبطك على صلاح زوجتك، ويغبطك على أنك غير متحمل مسؤوليات. أتدرون أن بعض رجال الأعمال الكبار في زماننا أنه لا ينام إلا على حبوب مهدئة؟ والله ما يجيه نوم إلا لين يأخذ عدد من الحبوب المهدئة حتى يستطيع أن ينام لكثرة مشاغله وتفكيره. يا أخي الكريم، اعلم أن الرزق مقسم، الرزق مقسم. فالله أعطى بعض الناس رزقه في ماله، وترى هؤلاء الشريحة لا يشكلون سوى 20% على مستوى العالم تقريبا، على مستوى العالم. طيب 80% الله معطاهم رزق، نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا، والله حكم عدل. لكن بعض الناس يا إخواني جعل الله رزقه في عبادته وفي تدينه، وهذا أفضل من صاحب المال بما لا يقاس. وبعض الناس جعل الله رزقه في صلاح زوجته، والبعض في صلاح ذريته، والبعض في حسن أخلاقه، والبعض فيما آتاه الله من جاه، والبعض عنده منصب. وبعض الناس جعل الله رزقه في إيش؟ في حلمه، وبعضهم في صبره، وبعضهم في شكره وقناعته. وقس على ذلك وإذا تفكرنا فإذا عندك نصيب عظيم من هذا. خلوني أضرب لكم مثال فرضي، طبعا ليس في الواقع لكن فرضي. أقول يا جماعة لو أن فرضا أن الله سبحانه وتعالى جعل بين يدي هنا مفاتح خزائن الدنيا، كل الدنيا، من قصور، من مزارع، من ذهب، من أسواق، من سيارات، من إلى آخرها. ثم سألتكم أنتم أيها المباركين وقلت لكم من يريد أعطيه الآن خزائن الدنيا كلها في لحظة يتصرف فيها كيف ما يشاء. طبعا كلكم كل يقول أنا، لكن بقول شرط واحد. اسمعوا، شرط واحد، وش هو؟ أنك تعطيني عقلك وأعطيك مفاتح الدنيا كلها. والله إني أتحدى واحد عنده شوية عقل يقول أنا. ليش؟ هذه المجوهرات، هذه الذهب، هذا الألماس، هذا كل شيء. وهذا يدل على أن الله أعطى كل واحد منا أفضل من متاع الدنيا كلها. والدليل أنك الآن عرضت لك الدنيا وأنت رفضت أن تعطيني. ليش؟ لأن عقلك يساوي الدنيا كل أبوها. واضح؟ جاءنا واحد في مسجد عندنا في الحي، رجل أظنه 30، وبدأ يا أخواني لا يبكون هؤلاء الشحاذ بل يتباكون. وأخذ يتباكى: يا جماعة أقسم بالله ما أملك شيء، والله الذي لا إله إلا هو، ما عندي ولا عندي. تركته، أعطاه من أعطاه حتى ما بقي يمكن 2 في المسجد. جيت عنده وقلت له: يا أخي، في واحد يحتاج إلى زراعة كلية، واحد يتبرع له بكلية وبيعطيه 1,000,000 ريال. قال: ما فهمت. قلت: أنا فهمك. في واحد يحتاج إلى كلية ويبغاك تسوي عملية يمكن ما تأخذ لها ساعة، ويأخذون واحدة من كلاك ويزرعونها عنده ويعطيك 1,000,000 ريال. قال: أنا. قلت: إيه وأنت؟ قال: والله ما أعطيه، والله ما أعطيه كليتي. قلت: طيب عندك 2 أعين، واحد يحتاج عين
وأنت واحدة إن شاء الله تمشيك ما بقي من عمرك ويعطيك مليون. أخذت أعدد له فيما قد وهبنا الله من هذه النعم، من كل زوجين تعطيه زوج. والله يا أخواني وصلنا يمكن إلى 5 أو إلى 6 مليون ورفض. قلت يا أخي استح على وجهك في بيت الله وأمام الفقراء العبيد تشتكي الله عز وجل، تقول والله ما أعطاني شيء. يا أخي أعطاك الآن، أعطيناك ملايين وأنت رفضت مما وهبك الله ووهبني وهب كل واحد ومجانا. الآن بصرك أنت يا من أحاكي الآن كم ستبيعه؟ كم تبيع بصرك؟ وتطلع المسجد وأنت ما تشوف شيء. والله في ظني العاقل لو أعطيناه مدينة أبها كلها بما فيها قال لا والله لا، بصري لا. طيب سمعك، طيب إحساسك. يا جماعة أنا أعرف واحد مات رحمة الله عليه كبير في السن، لما تقدم به السن وصل حول 90 أو حول ذلك فقد حاستين، حاسة الذوق وحاسة الشم. وإذا سافر مع أهله وجو في فندق في مكة أو في مكان حول ذلك يدخل يا أخواني يجد الصابون يحسبه جبنة أو يحسبه حلاوة ويأخذه يأكله. من يستسيغ الصابون يأكله؟ لأنه لا إحساس معه لا في ذوق ولا في شم. كم تساوي بس هذه النعمة التي أعطانا الله إياها؟ فلنشكر الله عز وجل. اشكر الله يا عبد الله. إي نعم، ترى إن لم تشكر الله على ما أعطاك من نعم ترى يأتي يوم من الأيام تتمناها. اسألوا الآن المرضى، روحوا المستشفيات، اسألوا أصحاب الإعاقات كم يريد أن يدفع من الدنيا في سبيل أن يعود على ما كان عليه من حالة طبيعية. ونحن الآن نرفل بنعم من الله عظيمة. فلا بد الإنسان يستحضر هذا ويعلم أن إشكاليتنا أننا ننظر في المفقود ولا ننظر في الموجود. الموجود اللي أعطانا الله إياه ما ننظر إليه، فقط ننظر في اللي عند الناس. عندك عمارة، عندك دور، أنت ما عندك شيء بس تستطيع أنك تستأجر. يا أخي انظر إلى من هو أدنى منك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم انظروا في الدنيا إلى من هو أدنى منكم ولا تنظروا إلى من هو أعلى منكم لئلا تزدروا نعمة الله عليكم. وأيم الله أن كثيرا من المسلمين، لا أقول غيرهم، على حسب علمي وحسب معاشرتي لحالنا جميعا، والله إنه يزدري نعمة الله عليه. والله ما تجده شاكرا ولا يفقد النعمة أو لا يعرف قيمة النعمة إلا إذا فقدها. هذا يا إخواني الجزء الأول، ويحتاج إلى محاضرة، لكن عشان لا نطيل عليكم ننتقل إلى الجزء الثاني، وهو أننا لم نعرف السعادة الحقيقية، وهي مجسدة في القرآن. السنة فيها كثير، لكنني لا أريد أن أتشعب. القرآن فقط فيه مقومات السعادة، من عمل بها والله لو يعيش في كهف ولا يجد لقمة من العيش لهو من أسعد الناس. لكن الإشكالية أن السعادة عندنا تختلف وكأننا لم نقرأ القرآن. فواحد يرى أن السعادة في المال، وآخر يرى أن السعادة في السفر إلى الخارج والنزهات طول حياته ويتنزه ويفل على ما يقال. طيب واحد يجد عياذا بالله أن السعادة عياذا بالله في معاشرة النساء، حلال حرام، هذه هي السعادة عنده. وبعض الناس يرى أن السعادة هي المنصب، وبعض الناس يرى أن السعادة هي الجاه، وخذ لك. ولكن الله جل وعلا حدد السعادة في كتابه الكريم. ماذا قال؟ انتبه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. شوف، عمل صالح وبعدين قال وهو مؤمن. ليش؟ لأن بعض الناس الآن تقول له ليش ما صليت الفجر؟ ليش أنت عاقل والديك؟ لماذا تأكل الربا؟ لماذا تسمع الشيلات والأغاني؟ قال يا أخي الإيمان في القلب. وهذا خطأ فادح، لأن الإيمان قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالجوارح والأركان. هذا هو الإيمان الحقيقي.
أما في القلب ولا نرى لا أثر والعمل ركنته، هذا ما هو بإيمان، هذا تلاعب، هذا أمن من مكر الله جل وعلا. الأمر الثاني أن الله يعلمنا أن الإيمان يقترن بالعمل الصالح. الآن بعض الكفار الآن يعملون صالحات، بعضهم يموت من الأثرياء في الغرب هو كافر يهودي أو نصراني أو اللاديني أو ملحد أو ذلك، وتجد أن ثروته كلها يجعلها لبعض دور الأيتام، ولا لا؟ هل هذا يقبل منه؟ لا يقبل. ليش؟ لأنه عمل صالحا لكنه ليس بمؤمن. فلا بد من الثنتين: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، يعني حياة سعيدة آمنة مستقرة، هذه هي السعادة. يقول الله تعالى في سورة طه: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. هذا أيضا السعادة الحقيقية عند المسلم في كتاب الله: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا أداة تنبيه وحث: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هذه هي أيضا مقوم من مقومات السعادة. وأمر آخر يقول تعالى: فمن يريد الله أن يهديه يشرح، والشرح هنا بمعنى إيش؟ الاتساع، يشرح صدره للإسلام. ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا كأنما يصعد في السماء تضيق أنفاسه. يقول الله تعالى: أو من كان ميتا فأحييناه، أحياه بالوحي، أحياه بالدين، أحياه بالالتزام بالإيمان. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. بعض الناس الآن في الظلمات، بعيد عن الوحي، بعيد عن الصلاة، بعيد عن الدعاء، بعيد عن التضرع، بعيد عن التعلق بالله، فتجده نسأل الله العافية مقطوع في الدنيا، مبتور في ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها. يا أخواني، ليس الإيمان، ليس الإسلام فقط بالصلاة الشكلية. نحن الآن نصلي صلاة شكلية، لكن إذا خرجنا من المسجد فإذا نسأل الله العافية معاملتنا تختلف تماما. اللعن والسب وأكل الحرام وعقوق الوالدين وأذية الجيران والظلم للزوجة، الظلم للأولاد، منطقنا يختلف، هيئاتنا تختلف، ليس على مضامين الإسلام وعلى تعليم الإسلام. الإسلام يا أخواني والإيمان إنما هو منهج وسلوك وحياة وممات، أخلاق، معاملات، عبادات، تعامل. أسأل الله بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم من السعداء في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بيض الله وجوهكم وشرح الله صدوركم وستر عيوبكم وغفر زلاتكم ورفع درجاتكم وأقال عثراتكم وجبر كسوركم، وجمعنا الله وإياكم مع نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم في جنات ونهر. والله أعلم، وصلى الله على نبينا الكريم وآله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.